السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بيا معكم في فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير يا ربي. اليوم جبت لكم وصفة سهلة وناجحة من يد معلمة ديال الشباكية. كنتمنى تعجبكم الاعجاب ديالكم وتجربوها ويكون فاتكم هذا الفيديو بشي حاجة. المهم نبداو بالمقادير. عندي هنا ربع ديال الزبدة، هاد الماركة هادي ماماتي، ماركة زوينة، كنصحكم بهذه الماركة. ونصف لتر حليب بالعبارة ديال الميزان، يعني كنديرو 250 غرام ديال الزبدة و500 مل ديال الحليب. وهاد الزبدة هادي غنخدمها غير بيديا، كنفركها مزيان حتى كتذوب ليا مع الحليب والدقيق كما تلاحظوا معايا في الفيديو بهذه الطريقة هذه. يعني بهذه الطريقة هذه ما تحتاجوش تسخنوها ما والو. بالنسبة لبنات النكهة او انكم تضيفوا شي نكهة، قالت لي السيدة ما ديروا حتى شي نكهة، حيت الا غتبقى عندكم مدة كتخسر، ما كيبقاش المذاق ديالها مزيان كما في الاول. يعني كاين اللي كيدير فيها القرفة او الناف او المهم المنسمات. قالت لي ما ديروا فيها حتى شي، ما تضيفوا ليها حتى شي حاجه باش تجي لكم ناجحه وتحتفظوا بها مده طويله ويبقى المذاق ديالها زوين كما هو. المهم البنات، هذه هي النصيحه اللي قالت لكم السيده. يعني خدموها بهذه الطريقه ديالها، كتجي رائعه وكتجي ملكه وكتجي مقرمشه، وما تضيفوا حتى شي اضافات. المهم غنضيف الدقيق بعد ما حصل بهذا الشكل هذا. يعني ما غتذوبش لكم مزيان حتى كتضيفوا الدقيق، هي كتدخل الزبده وكتنسجم مع الدقيق كما تلاحظوا معايا. غنبدا نعبر لكم بزلافه باش نقول لكم شحال بالضبط خدا ديال الدقيق. ونستمر في العجن حتى كيتجمع لينا الخليط ونحصلوا على عجين يكون شاد في راسو، المهم يكون قاصح شويه. بالنسبه للبيع البنات، هاد بوشنيخه كتباع 40 درهم للكيلو، بحال القراوش. يعني بعد ما ساليت من العجن غندلكها شويه، او عفوا من الدقيق غندلكها شويه بحال بهذه الطريقه هذه. انا غير بشويه، ما كندير فيها مجهود بزاف كما كتلاحظوا، فقط بهذه الطريقه هذه كندلكها. كما كتشوفوا معايا عندي هنا خدا ليا 4 ديال الزلايف ديال الدقيق، يعني ما يعادل كيلو 100 غرام ديال الدقيق. صافي غنخليوها ترتاح شويه وغنخدموها. بعد ما ارتاحت العجينه شويه كورناها كويرات بحال هكا، طلقناهم شويه باش يسهل علينا اننا ندوزوها في الماكينه. كورناها وغندوزوها في الدلاك ان شاء الله كما كتلاحظوا.
المهم البنات، هاد السيدة هادي كتخدم القرا والشباكية بوشنيخة. المهم كتخدم أثمنة جد مناسبة. كما كتلاحظوا معايا صورناهم جميعا على هذا الشكل هذا، وغنخرجوها في رقم 1 كما كتلاحظوا، وغنضيفو عليها الدقيق وغنطويوها على 2 بهذه الطريقة هذه، وغنستمروا حتى كنكملوا العجين بهذه الطريقة هذه. وعاد كنخرجوها في 2، وبالثالثة كنسرحها المرة الثالثة صافي كنديروها في البلاصة باش كنقطعوها كتولي بحال سباغيتي كما كتلاحظوا. هذه تاني مرة وهي كتخرج في الدلاك كما قلت لكم رقم 2. يعني هذا الوقت هذه كنديروها في رقم 2. شفتوا معايا العجين كيف ولا؟ يعني بقات ليه مرة واحدة فقط وكنخرجوها وكنقطعوها. المهم البنات، السيدة قالت لي وريهم الماركة ديال الماكينة امبوريا. ماركة قالت لك زوينه وعمليه مزيان وما كتصداش ما كيطرى ليها والو. المهم شحال من عام هي عندها مزيانه وما عقلتش بالضبط اش من. المهم قالت لي شركه المانيه وقيله ولا ايطاليه، المهم ما عقلتش، ولكن المهم انها مزيانه بالنسبه اللي بغى يشريها يوصي على هاد الماركه. لي ماركه هادي زوينه بزاف كما راه نقيه كما غتبان لكم في الفيديو. بعد ما خرجنا هاد على شكل سباغيتي. المهم هاد واش نخادي كاين اللي كيسميها سباغيتي، كل واحد وكيفاش كيسميها. بعد ما قدت هاد الخيط هكا، المهم هاد العجين على شكل متساوي، كتاخد العبار عينها ميزانها وكتشدهم باطراف ديال الاصابع ديالها وكتضغط عليهم، ومن بعد كتقطع بالموس كما كتلاحظوا معايا. يعني سهله بزاف، يعني ما كاينلاش باك لا تعقيدات، سهل ما يكون. دغيا بصراحه كتوجد ما كتاخدش الوقت بزاف، يعني هكا كتقدها في الطاوة كما كتلاحظوا معايا كيجي الشكل ديالها بحال هكا. بالنسبه للجوانب، الى جاوكم جوانب كيكونوا غلاطين شويه ممكن انكم تنقصوهم هكا او تقدوهم بالسكين. كتضغط مزيان باش الا درتوها في الزيت ما كتحلش لكم. هذه هي الطريقه، حاولت انني نقرب لكم اكثر. وصافي البنات، هنا كندوزو اننا كنقليوها في الزيت تكون سخونه بزاف حاميه. المهم والعافيه ما تكونش مجهده باش ما كيتحرقش لكم شي بلايص وشي بلايص ما كيطيبوش، يعني يكون مستويه في الطياب ديالها. وكنحركوها على هذا الشكل حتى كتاخد داك اللون الذهبي ديالها، وعاد كنضيفوها في العسل. بالنسبه للبنات العسل، واحد النصيحه انها هي كديرها في عسل سخون. يعني بعد ما غتخدم بها هاد العسل، كتاخد العسل كتضيفو على النار وكتضيف ليه شويه د الماء، كتسخنو مزيان، عاد كديرو كتخدم فيه كدير فيه هاد الشباكيه او بوشنيخه. المهم هاد الحلويات كلها اللي معسله كتضيفها في العسل حامي باش كتشرب لي داك العسل كيتشرب باش المهم كيتشرب كيدخل لداخل ديالها
كنخليوها شي 5 دقائق هكاك، والمهم ولا 4 دقائق في العسل، وكنديروها حتى كتقطر لينا مزيان. وهنا غنوري لكم المهم فيديو اخر كنقريو فيه كما كتشوفوا. وغندوزو انا نحيدوها في العسل. كما كتلاحظوا العسل راه جاري، ماشي داك العسل الثقيل، يعني هو جاري. حيت قلت لكم انا ضفت ليه الماء، يعني شويه الماء ماشي بزاف. المهم كنديروه في كسكاس حتى كيتصفى وكيتقطر مزيان وكيبرد على خاطرو. انا البنات غندوز انني نستف لكم هكا في طبسيل باش نقدمو. بالنسبه نتوما تديروا في السطل او الباطا، باش المهم انكم تسدوا عليه باش يبقى ديك التقرميشه تكون فيه مده طويله. بالنسبه للبنات هنا العسل كيكون ثقيل، بعد ما كتستفوا هاد الحلوه ديالكم كتضيفوا عليها هكا شويه د العسل من الفوق، عاد كتزينوها بالسمسم الجنجلان، وعلى حسب الاختيار ممكن ديروا اللوز، ممكن ديروا اي حاجه متوفره عندكم او كتعجبكم، لكم الاختيار. كنتمنى انني فتكم شي حاجه في هذا الفيديو هذا. كنشكركم بزاف على المشاهده هذا الفيديو حتى لهنايا.